nice time. كله تعال He's well integrated into Ferrari and looks after their Ferrari Drivers Academy and keeps an eye on the young drivers. Welcome to F1. Have a nice time. He's well integrated into Ferrari and looks after their Ferrari Drivers Academy and keeps an eye on the young drivers.
التأهيلية الخاصة ببطولة الأفضل أكاديمي. هذه البطولة الخاصة بالنساء السيدات اللواتي يبلغن من 16 إلى 25 سنة، ليس أقل وليس أكبر. أقصى حد لمشاركة السائقة في هذه البطولة من سنان فقط، هذا الأسبوع السيارة هي سيارة أفو الهيكل من 7 تعكس 1.4 متر، توربو بكل 170 حصان. أيضا السيارة مزودة بعدة دروس من 6 سسبنشن متزامنة، والسيارة قادرة على الانطلاق من نقطة التوقف وحتى 100 كيلومتر في الساعة في غضون 6 ثواني. إذا تأدية لا بأس بها في هذه البطولة.